عم بيروج حاكم مصرف لبنان وبعض السياسيين لرفع الدعم عن السلع الأساسية بحجة إنه احتياطي الدولار بمصرف لبنان عم بيخلص وما بقي إلا الاحتياطي الإلزامي يلي ما لازم ينمس، حتى لو صار هالشي على حساب أكترية الناس يلي ما رح يقدروا يأمنوا حاجاتهم. عم يتحول النقاش على الدعم وكأنه صراع تقني إذا فينا نمس أو لا بالاحتياطي الإلزامي، بس بالواقع الصراع هو على 17 مليار دولار ما بقي غيرهم دولارات بمصرف لبنان، والقرارات اللي بتتاخد اليوم هي اللي بتقرر كيف منستعمل آخر مدخرات البلد ولمين بيروحوا. شو هو الاحتياطي الإلزامي؟ الاحتياطي الإلزامي هو نسبة معينة من الودائع الموجودة بالنظام المصرفي بيفرض المصرف المركزي على المصارف تحطها عنده. هيك إذا عملت المصارف توظيفات خطرة بيضمن المصرف المركزي إنه في نسبة من ودائع الناس موجودة عنده كاش ومحمية من الخسارة، وبيقدر كمان أي مصرف مركزي يعلي أو يخفض هيدي النسبة ليأثر على حجم الكتلة النقدية بالبلد. يعني إذا خفض نسبة الاحتياطي الإلزامي بيكون عم بيسمح للمصارف تعطي قروض أكتر، وإذا رفع نسبة الاحتياطي الإلزامي بيكون عم بيخفض قيمة الودائع يلي ممكن تتصرف فيها المصارف. بمعنى تاني ما في شيء اسمه احتياطي إلزامي مقدس كقيمة أو نسبة بالقانون. في بلدان بترتفع فيها النسبة كتير وفي بلدان تانية بتكون النسبة صفر. بلبنان محدد مصرف لبنان الاحتياطي الإلزامي ب 15% من قيمة الودائع بالعملات الأجنبية، يعني 17.1 مليار دولار. وبعكس اللي عم بيروجوا رياض سلامة وبعض السياسيين، بيقدر المصرف المركزي بكبسة زر يدق بالاحتياطي الإلزامي. وهون بيصير عنا 3 خيارات: الاستمرار بالدعم، حل مشكلة المودعين الصغار، تهريب أموال كبار المودعين. أولاً الاستمرار بالدعم. عم بيقول مصرف لبنان إنه بعد عنده 800 مليون دولار للدعم، يعني بيضاينوه شهرين، بس إذا كان في توجه للاستمرار بالدعم حتى ينحمل اللبنانيين وخصوصاً الأفقر بيناتهم من تأثير انهيار العملة على حاجاتهم الأساسية، بيقدر حاكم مصرف لبنان ياخد قرار يخفض الاحتياطي الإلزامي من 15 لل 10% أو أقل، ويستخدم الدولارات المحررة للدعم. ثانياً حل مشكلة المودعين الصغار. بدل الاستمرار بالدعم أو بالتوازي معه ممكن استخدام الاحتياطي الإلزامي لحل أزمة المودعين الصغار. هالخيار بيصير واقعي وقت نعرف أنه 95% من المودعين، يعني 2,640,333 مودع، بيملكوا ودايع تحت 200,000 دولار وما بيتجاوز مجموع ودايعهم 13.77 مليار دولار، يعني أقل من الموجود بالاحتياطي الإلزامي. ثالثاً تهريب أموال كبار المودعين. أخطر شيء بالوضع الحالي إنه بعد ما في قانون كابيتال كنترول، يعني ممكن استخدام الاحتياطي الإلزامي لتهريب ودايع من المصارف مثل ما صار قبل لمصلحة كبار النافذين. كان عم بيصير هالتهريب تحت غطاء الدعم. بتفرجي أرقام مصرف لبنان إنه حجم الانخفاض باحتياطات مصرف لبنان تجاوز 9.55 مليار دولار بأول 9 أشهر من السنة، بينما ما تجاوزت قيمة الدعم نص هالمبلغ. يعني أكثر من نص الدولارات يلي صرفها مصرف لبنان كانت لتهريب أموال النافذين بالنظام المالي، وهالشي ممكن يستمر. فإذن بين التخويف يلي عم بيقوده رياض سلامة ومجموعة من السياسيين وبين مصالح المودعين الصغار والناس الأفقر يلي بحاجة للدعم، القصة مش إذا منستخدم الاحتياطي الإلزامي أو لا، القصة هي لمصلحة مين عم نستخدمه.